ايش قال للقصاب؟ قال له اريد راس مال باجه كنت تعطيني اياه مثل راس الحسين. وهذا تجاوز، بس الجبان اللي يبلع هاي الحكاية، الله وكيلك يلوشك لوش. فباوح هذا عنده ساطور، كظ الرجال طقه من الطول للطول، سطره، الله وكيلك قصة بالنص. راحت ايام جت خذوه للسجن بعد زمن الهدام دخيل محمد، قبل ودوه للسجن للشعب الخامسة. امه رادت تشوفه خطيه، ابو الغيرة هذا ما حد راد، ما طببوه بالمحجر حجي، يعني تدري شنو؟ قصبه قصة بالنص، هو قصاب وهذا الساطور ماله يقص خشب، فكيف لحم يقصه قص موز. امه رادت تشوفه قبل لا هاي قالها راح يعدمونه حجية. في يوم من الايام صعدوه للمحكمة للقاضي، دونوا.